السلام عليكم l'équipe، نحبوكم. وين رايكم متابعين صفحة بلومبي لايف؟ هيا اطلع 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 اطلع، هيا partager، اطلع فوق ال potager. هاي تلحق 1000 نرمي روحي. توحشناكم خاوتنا، شكون توحش بلومبي لايف؟ باينة بزاف توحشوا بلومبي لايف، بزاف توحشوا les vidéos تاعنا. جبنا لكم l'affaire تاع l'affaire تاع l'affaire باذن الله. انا الغلطة تاعي يا خاوتي، الغلطة تاعي اني نقول لكم واش راح نجيب لكم، وما يصراو لي المشاكل. نجيب واش قلت لكم، بصح يصراو لي فيها المشاكل بزاف. les commentaires ماهمش يطلعوا لي حاجة، ما تطلع لي خاوتي، ماهمش يطلعوا لي les commentaires، وقيلا راهم bloqués، ماهمش يطلعوا لي les commentaires، ما كاش، ماهمش يطلعوا لي les commentaires. Les commentaires ما فهمتش علاه ماهمش يطلعوا لي. اصبر شوف. اصبر. السلام. هاي والله نطلعوا لي، نحبوك ربي يحفظك خويا، ما انا نحبكم ولا غير نحبكم. شوف يا خاوتي، نقول لكم الصح، نقول ما نزيدش ندير les lives، وعندي شحال من انا حابس، قلت خليني من les lives، هيا خليني يهبلوني الناس ب les commentaires تاعهم، les commentaires تاعهم هذوك الغيارين والمحسادين، هبلوني هبلوني. ايا من بعد نصيب ناس يحبوني يتلاقاو بيا يقولوا لي ايمن وعلى ماكش درنا les lives، ايمن وعلى ماكش درنا les lives، نعاود ندير لكم ال live. ما شاء الله. وين هذه؟ bon خونا العزيز، حنايا معروفين نخدموا les piscines، نخدموا كلش. هذه عد الحمام تاع الجلط، درت لكم live عندها بزاف وعطيت لكم numéro تاعو، ها مول الشي خاوتي. نقول لكم مول الشي واش دار. كي خلى الفراغ كاع الحمام عيط لي قال لي ايمن اروح تعوم. على عيط لي كي راحوا كاع الناس. الرياح اله صاحبي، الله يحفظك ما شاء الله، الله يحفظك بارك الله فيك، توحشناك هات من الاخر برك. المهم مرحبا بكم خاوتنا، اللي حاب يجي يريح à l'aise معايا يجي يبسط هنايا. رانا في الحمام تاع الجلط، حمام شباب بزاف ولاد علايك، عنده حمام بخار، عنده مليها. شكون اللي راه حاب؟ قولوا لي est-ce que نتوما راكم حابين نضربوا بكم داره في الحمام؟ الحمام هذا كبير بزاف، كبير كبير كبير. Est-ce que ما تحبوش دبروا راسكم، من نخرجوا la réception، نخرجوا نروحوا حلها لي، نروح نطلعوا حلها لي منا ونطلعوا. خويا الله يحفظك، شوف لاي محلولة. هذا صغير ومول الحمام خاوتي، هذا المصغر الرجان هذا، او صاحبي في الهايل، ارواح ولا انا يتهلا فيك، العريس ما يخلصش عليه، اللي يجي يتزوج cadeau من عندنا ارواح. بلومبي لايف يزيد لك الكوازوزات والمواكل. اي اي والله غير الحاجة اللي تعجبني في الحمام هذا هي النقاء خاوتي. شو ندور معاكم كوانه بكوانه، ياك شحال مقي الله يبارك، ما تصيبش حاجة هكايا كاع. هيا قولوا لي est-ce que نروح نضرب بكم داره ولا لا؟ لا وادعو عليك بليده اخويا، هم عندهم la page تاعهم مشهورة هنايا اخويا العزيز، la page تاعهم اسمها لاله ربيعة، على الوالدة تاعهم الله يرحمها، حمام لاله ربيعة. وين راهم البيبان؟ البيبان ان شاء الله خاوتي. راهو يقول لكم نهار السبت. نهار السبت وين تا؟ مول الجمعة، ياك البيبان جبناهم وخلاصوا وانت مازالك تحكي عليهم. الله يهديك يا خويا، بعناهم ليلة 27 في رمضان، ليلة 27 في رمضان بعناهم، ولا ما على بالكش؟ هيا قولوا لي est-ce que راكم حابين نضربوا بكم داره هنايا في الحمام، تشوفوا كيفاش داير، تشوفوا البلاصة، تشوفوا كلش. Bon درت لكم les stories في ال parking وين تقاري الطوموبيل تاعك، درت لكم كلش. واش روحوا هيا مريقله. هيا قولوا لي les commentaires ماهمش يطلعوا لي، قولوا لي est-ce que نضرب بكم داره ولا ما نضربش بكم داره. داخل تشوفوا كامل الحمام هنايا كيفاش مخدوم، تدي ايدي كاين اللي حاب يدير projet. حط لنا la page تاعو، ما شاء الله. دوك نحطها. اوبا، راني رايح نمرض على جالكم، ها احنا مرض على جالكم. Bon، هذه هي اليوم يا خاوتي، كان شوية غاشي العرسان. هذا خرج في ال story، راح يزيد يخرج في ال live. خويا تخلصنا حق تصاور، تخلصنا. يا الله، قريب ما طاش. ما تخلصنيش خويا، ما تخلصنيش. شو قلت له؟ خلصني. واش صاحبي؟ قلت له خلصني، قريب ما طحت، قريب ما طحت. صح، هنايا الدخله. La page وين راهي؟ وين راكم ماركين la page؟ حمام لاله ربيعه. هاي معليش، اكتب هكا تخرج لك la page. وهاي مواقيت العامل. خوتنا ال partage، ربي يجازيكم ال partage. امير عطية، ها ما نعرفه ما يعرفني، هو يعرفني وقيله. اكتيفي اروى. شوفوا شهادة الناس، قال لك هكا تراضي السابعة كذا من هنايا، نساء رجال، نساء رجال، نساء رجال، نساء رجال. نضرب نهار وما نقراهاش. خويا الله يحفظكم، السلام عليكم. هاي يا رب، ماشي مشكل كاع. اصبر نصور سيد. هيا الخاوه خاوه، هيا هيا روح، هيا روح هاك مريقل. هيا ها راني صورتكم صاحبي. هيا روح، الله يسهل. واش les hommes خويا لاباس؟ هيا نطلعوا. Bon، هنايا حبيت نهبط لتحت، علاه؟ باش نفهمكم كيفاش جاي الداخل، كيفاش جاي. كي تدخل من هنايا تصيب حمام عادي من هنايا، حمام كيما تاع بكري هذوك وكاع، حمام تاع بكري يعني style داخل كلش. والعصري راح هو عصري بصح مش كيما الفوقه. الفوقه واش راح تصيب؟ واش خو ندخلوا نسبقوا في الحمام هذا؟ هيا روح ندخلوا للحمام. تحلفت لي باللي عطشت. هنايا الحمام هذايا، هنا حمام simple. دار خالتي ناظرة ربيعة وين عادت؟ دار خالتي ناصرة درنا لها الدولار، رانا مع البريك، درنا البريك ورانا شوية حابسين، ماذا بينا تدعمونا. هاو الحمام عادي، حمام في الشباب نقي هايل. قالوا لنا بيناتنا ناس les anciens اللي يعرفوا الحمامات، شحال عندك مش حاجة شباكه يوم نقية. حمامه هايل، الصره كلش روعه روعه روعه. هاي نزيدو نطلعوا الفوق. هاي نزيدو نطلعوا الفوق، نضربوا بكم جولة. ريقنا الجاكوزي، شعلهم الجاكوزي شوفوه. دار خالتي ناصر وين عادت؟ خاوتنا les commentaires قولوا لي est-ce que نكمل نزيد نوريكم الحمام ولا لا؟ لا هيا قولوا لنا، قولوا لنا. هيا قولوا لنا، قولوا لنا. هذا الحمام العادي من هنايا ما كاينش كيفاش تدخل ليها من هنا، لازم تطلع للفوق. كيفاش تطلع للفوق؟ كاينه تطلع للفوق، تبعوني مليح. يا الله، واش هذا للبيع؟ كاين واحد للبيع صح، ماشي هكا مخدوم. كاين واحد للبيع صح، ماشي هذايا. صحتكم خاوتي les hommes، صحتك ربي يحفظك، بارك الله فيكم. كي تلحق لهنايا، من هنايا كاين حمام، تبعوني مليح. من هنا كاين حمام صح، من هذه الجهة، من هذه الجهة كاينه الجاكوزي. اصبروا نشرب الماء خاوتي، والله غير عطشت. هاوني نفتح، الله يجزيك. عطشت يا اخوان من الصباح. الله يحفظك، الحمد لله شربت. خرجت بقى تحممت ومن بعد راني ندير لكم live باش نصارحكم. راني جايب الغبار تاع تونس والمغرب. صح، هنايا واش تصيب؟ تصيب جاكوزي، تصيب جماعة يديروا لك الماساج هاك تاع راسك، يطردقوا لك كاع العروق. والحاجة اللي عجبتني، واحد يا خاوتي ضربني الماساج في العروق تاع راسي، jamais نشت عروق يطردقوا. يطردقوا كيما تطرطق يدك صبوحتك هكاك طرطقهم. صح، عندنا جاكوزي فيها زوج جاكوزي كبار هايلين كيما راكم تشوفوا. عندك هنا الدوش قبل ما تدخل جاكوزي باينة، وعندك هنايا حمام تاع البخار هذايا، تصيب البخار داخل مليحة la peau تاع وجهك وكاع. وهنايا واش تصيب؟ تصيب هذوك كاين ثلاثة هنايا يديروا لك الماساج، يديروا لك الماساج. كاين واحد عطاني سؤال ما عرفتش نجاوبو، اللي ينجم يجاوبوا، والله ما فهمت كيفاش نجاوبوا. قال لي لا في العائلات، كيفاش تدخل en famille لهنايا؟ زعما نهار يكريو لك. قال لك واحد في العائلات. كيفاش عائلات؟ يجي عائلة وحده يدور هنا. ايه، وهنايا مش عندك المسبح اللي هبطنا عليه كيما بدينا ال live. تهبط ليه من هنايا وتهبط من هنايا، تخرج المسبح من تهبط تخرج المسبح. وكاين حمام بخار ثاني وكاين صونا، ومن هنايا كاين حمام كيما تحتاني، حمام شباب، وكاين حمام شباب، وكاين شو الله يبارك فيش مخدوم خاوتي. كاين حمام شباب وكاين صونا، كاين حمام شباب وصونا. هيا قولوا لي شكون كيما انا، كالمهبول واحد نحمم فيه فارغ هكايا. شو واحد نحمم كالمهبول، راح ترقد. Bon l'équipe، هذا هو الحمام، وهذو هما الزوج الصونات، وكاين صونات مليا وكاين صونات واحد اخرين مليا. هيا دوكا ما بقى علينا غير واش نديرو، نعطوكم numéro téléphone، عيطوا لهم ليهم وسقسوهم هما، وهما يعطوكم البلاصة وين جايين. حمام للاربعاء في بليده، في بليده. ايه نصبروا، شوف، في ولاد علايك، في ولاد علايك ياك، بليده ولاد علايك. عييت. عطيني numéro téléphone تاعكم. أوف. هاي خاوتنا اللي يعرفوا في les commentaires يقولوا لهم وين جاي، رانا نوريه لهم. Déjà هاي la page، هاي la page، وهاو numéro téléphone. اي الله يبارك، وعندكم غاشي اكثر مني. عالمية. راكم عالمية عليا. ما عندي غير مليون abonnés برك، ما عنديش بزاف. ايه انتم عندكم 32 K، قال لك اكثر من ال M. لا لا. 0.25. انا كنت نلعب هذيك الكارطه تاع بكري تاع الميكرو اللي فيها K و M. لا شفت K، الكارطه الخضراء تاع الميكرو هذيك. السعر قول لهم راهو promotion، راهو راهو داير promotion مسكه، تخفيض هائل في خاطر بلومبي لايف. ارواحوا غير l'affaire. دخول مدرسي بزاف. هيا روح، دخول مدرسي promotion. في خاطر ايمن. روح ترشق. هيا تبقاو على خير والسلام عليكم وربي يحفظكم وسلام.